ዜና መጽሔት سلام تعنا بلنا تخطاتلتي فنوميت نروات النتبربات الراديو FM مالا زيناتات مزيت سعلت حزنا تراخبنا لنا زيناتات مزيت ساعات حصرتن زرزر زيناتاتن كم اون صبصابات بيزنس حفشاوي صبصابات سبورت وش تعدن وزان زكاتت حبيرناكم من نصنح ميرون ابادي تسفايت زغابو مداي تكنيك رما لولاورانا بحبار بمخانيو المكتتالهم ما قدمنا لنا مسكنا ارستا زينا خنسمعكم أوها هوا قلقالوت منغستي نهزبي سحب نمبر زحزن كخونا أي قباني لهم بريزيدنت بيراو كل منغست تግራይ دكتور دبرጽዮን ገብረሚካኤል ሰላማዊ ረከብ ህዝብታት በመጥንኻር አብ መንጎ ህዝብታት ጎንጽን መቀሐርን በመትራፍ ክብርታት ሰላምን መሕዝነትን መጥንኻር ይስራሕ ከም ዘሎ ፍሮም ሰላም ረከባት ህዝብን ህዝቢ አፍሊጥሉ ውዳበታት ህዝቢ በመጥንኻርን ጥንኮር መሐወር ጻጥታ በመፍጣርን ወሕድ ሰላምን ጻጥታን ከባቢ መፍጣር መስራሕ ከም ዝግባ ዋና አዛዚ ፖሊስ ዞባ መቀለ ኢንስፔክተር ገብረግዚአብሔር አለማየሁ ገሊጾም ሀገራት አሜሪካን ኢራንን የካይዶ ዝነበራ ኩናት ደውን መባል ተሰማሚዐን كبرات تخاتلتنا زيناتات مزيت 104 نتبروات راديو FM عليكم بمكتتال تركبوا حزر معنا بحصرت زيناتات خنسغرينا أوها باقلقالوت منغستي نهزبي زحبر نبر زحزن كخون أي قباني لهم بريزيدنت بيراو كللاو منغست تግራይ دكتور دبرጽዮን ገብረሚካኤል أتم بريزيدنت نزغلصو بيرو لمعات كتمان كونستراكشن تግራይ أب ورح سنن حملن كفصمو نستلمو أمامات طنبيتو مس محاورات زوان كتمان ناي أنفتمو مدرخا بزكايدلو وانيم أبتي مرخ ترخيبون ملأختي زحلفو بريزيدنت منغست تግራይ دكتور دبرጽዮን ገብረሚካኤል ولاكوا ولفي تخرج منغست تግራይ مرغغاጽ لعلاونتن دحننتن حزب تግራይ تخونا أوها باقلقالوت ممحياش مربراب قدن مخانقن قليصم يوم حزب تግራይ أب حدقه هلونا مهلاو تقصوتهم بريزيدنت قعزينان مقصصارن أوها باقلقالوت منغستين ممعراراين زقبر صعري نتي قند أمام منغست زدقف مخانو أنتصيرم أتي حززلو أوها باقلقالوت منغستي حزبي زحازنا اللنبار زحبانلو خمزي خوانز قلصوتهم بريزيدنت نزين مغيار بحدش منفس حدش تمن حدش متعرراين موفاردما قدن مخانو أرديوم أب أصوان كبانة تركب تግራይ وشتاو صقاتاتا بقبو انت تتقيما أرسم ركوس أنا برقاز كبير كم زي يخون بريزيدنت دبرጽዮን أملاخيتهم تساتفتي تمرغ اورينتيشن نزخونو اما حضرتن اما خرتن زوبا كنتيباتات اكاير تسراح ابيات مازاجان كالوتز ملكاتهم حالفتي ابيات عيندما ابتي استدالوت سلمي بمتكوار زاتيوم يوم هلونا ندحنتن حزب تግራይ موحاسا بزوص አዋጅ አመልኪቱ مس አካላት ፍትሕን ጸጥታን ዝካየድ ዘሎ መድረኽ ኣብቶም አካላት ተመሳሳሊ አራዳዳ አክፈጠር ዝኻለ ኢሎም ምክትል ፕሬዝዳንትን ሓላፊ ቢሮ ፍትሕን ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ትግራይ አይተ አማኑኤል አሰፋ አይተ አማኑኤል ናዚ ዝበሉ مس አካላት ፍትሕን ጸጥታን ዘዋታት ማእኸል ሰሜን ምዕራብን ኣብቲ አዋጅ ኣብ ዝካየድ ዘሎ ካልኣይ ዞል መድረኽ መረደዳዩ أب السخيد قدما يزور مدرخ زأواج أب كيدنا هلو بسجبر وفري مقنصاب زفلالي الرأيات المفتار تفتنو كوانت نبرات أواج قريب مستزتي ولجنت مساسالي الرأي كفتر كيليلهم من بارت فترة ومسليون نز مسل زي كل لزهب حق دما يد اللي زبولو أي تمانية علماء زأواج هلونا دحنة حزب تግራይ وحاسيلهم سبعون ديمقراطيون مسألة حزب تግራይ أب حادقة وديقو سلازلو عقمتاتنا زقبو حقتات بموزع هلوات دحننتن لعلاونتن مسر سوسانن حزب تግራይ كنرقاقت إيقبا مسبلو أفلالياتنا بزي قدس هلونا دحننتن حزب تግራይ موحاس بحبار كنقالس يقبا إلوم أما حداري زوا مأخل تግራይ أيتشا قرماي بوغنم أبا أوافا فرانا ولا يفلاله حزب تግራይ كاب زقات محادقان موزع بحبار كنقالس أبز تسلب إوانينا زلنا مسبلو أبز مدرخ مساسالي الرأي بمحاز هلواتن دحنتن حزبنا موحاس اجامنا خنواص اي قبايلهم كمصبصب بيصحفت بريزيدنت
سلاماوي ركب هزبتات بمتنخار أبو منغو هزبتات قونسن مكحارن بمتراف كبرتات سلام محزنة متنخار يسرح خمزلون فورم سلام ركبات هزبي أفليتو هزبتات تقرأي أمحرن عفارن زتايشو وفروم سلام بزحلف عمتات بزنبرون أيكيناتن قونسن عمتات قداي تساقم زخون هزبتات تقرأي أمحرن عفارن داقم قونسن كينات كيهلون أبو منغو هزبتات تحرارفن أبو قونس زسحب زعباتات كيهلو نمتراف بحبرة حادنة كسر راح يقباد مايللوم إزوم سلستا كللات الجمر والسلام المحزنة زت أنا خر فورم السلام بقت على النت خالقت دليت سلام إثيوبيا وينون إنك كاتت خيد 5 خونه أتي فورم أبي زوج أو مجلتي يملخت أبي زحلفو 10 عامتات أبي تاريخنا رأينا يزين فلت مطفأي وثبات عنوة نبرت مفتاح محبراوي متأثر هزبتات رأي اللوكينات من بارز جلس فورم وسلام من قستن مداركتون عرسو بوليتيكا ومخسب نمركاب كبل هزبي بشرحي كفالالين حدو بقونس قدام سجبر اللي في السما ترأي كبلت فورم وسلام جليس اللوم قدا اتتقم زخونو أبالات مسرتي فورم سلام كابت مالي تمرتي بموساد اتين زبانات بفقري حادنة محزنة تخوابي روزمتها بعد بوزع تاريخ هزبي داقم نابق قونس الكويناتن زأبتو نقر كيهلو أبزك ححرون زفلاليون الزعباتات بسلام بمرد داء مفتاح حقا وخيد فتحي كعسلن ناب النبر محزنة مملاس فورم سلام بزل على حلافنات كسر حلو مخانو قاليز عيوم فورم وسلام بوشت عدي مسرحو سراح بتوساخي بزحي هزبنا بزنبرلن بوص عدتات زلو قناتون عبز سناي تكبار بعتو كنطفو صوي علم ازي استقدس اعلام معسال سلام زقبره 13 قنبت ابي مقالسه عايشه فورم سلام ملا دليتي سلام هزبتات اثيوبيا ايدوم كحبسلو زصوعه فورم سلام هزبتات ترفو مكران سقاين هزبتات زخوانه كينات بمتراف أبد منغو هزبتات نبور سلام أو محزنات كدلدل خلو بتصحيتو كفتسم يتصوع فورم سلام ركب هزبي أبا زود صوع مجلسي مبل 38 عامت مع السماعات تقرأي 15 سنة أبي وردان كتمان حوزين بسفلالي من معاتو نطفتات كم زخبر من محدار كتم حوزين أفليطلو كانتيبا كتما حوزينن لعلواي أكاب مدارويت كوميتي معالتي السماعتاتن ممر آيا هايلا مريم خمز حبرو لو معمت تزغبر مبل 38 عامت معالتي سماعتات تقرأي 15 سنة أبي وردان كتمان حوزين حدري سواتنا فتسمنا 5 عبر بزنت أبارق ملكع باستفلالي لمعاتو مدبات تسنين مخبار وخل مدلاو النات وقنا مخانو حبيروم أتي حدري سواتنا نلقلو الناتنا بزبل مري حساب زغبر معالت سماعتات تقرأي 15 سنة كاب محدار وردان كتمان حوزين كفالات حبرت سامن زركب وعبيتن أناشتن كوميتيتات تتعيشم أخل مدلاوي وقن مهلاوم ممرار أفليتهم بمغنيات تتبعال بانلمييت مبراه طواف من رأى مسارة اللمعات رخكب مأخر زمناوي إداقان محبارات عدلا مريت نسدرا سواتن حاربينياتاتن خالقوتن نتفتاتن باتيز وطلهم مرها قبري مسارة خمز كايدو ممهر أرآيا هايلا مريم أبريهم يوم مبل 38 عامت مع السماعات تقرأي 15 سنة هزبين من محدار وردان كتمان حوزينن كومشن حاربينياتات تقرأين بحبار خوينا مزابع الوزلو بعال مخانن نمدالاويت كوميتي تبعال بمتقاس قديات كوميونيكيشن ورد حوزين تصبصي بلهم أبي كتما شران دا سلاسة أبي تكالات مسارة لمعات حيل إلكتريك لعلي 84 مليون برز قمت أنوات 5 بتحة تقاليتون أمرار حايل إلكتريك ديستريكت شرين دا سلاسة كابي خلتشن 10 سنة متمر جنبيرو كساب حزي أبي ترانسفورمورات بتناس علم سود من قدي زقات مسرك بزملكات ذاته أساليتون كما قالت دايركتور قلقالوت حيل إلكتريك ديستريكت شران دا سلاسة أيتات أقاي كدانا أبناء إلكتريك مسارة لمعات في تأمزلو سركيب في اللايدما أبي تعنات كالات تمرتي إندسترين بحفشاد ما أبس راحتي قلقالو تبتصحنت حايل مبراتي عبية عنكفات في التار مهلاو تزاريبهم نتسقى من مقطع دما كلهم مدارك أكلاتن حبرت سابن أبي كبابي زلو ترانسفورمراتن كالوتنا إلكتريك جمداتن فولي حلوان كنكن خجبر يجبا كبلو تزاريبهم صراح مكايدي ما أخل قلقالو تحيل إلكتريك كتما الشراء أي تابرها مكونن بوغنم كابا خلتشحن 10 عامة مرات كساب اللومي لعلى 46 ترانسفورمرات بسرقين مولو بمولو 5 عنوا تزاريبهم بحفش هذا ما لعلي 4 مليون برز قمتن برات بسرق عنوات كم بزبط حز جلسة أي تبرهم أبزقوان 5 زيتن تسريقا صنحة ترانسفورمرات جناب مجار تمليسن قلقالو تعب مهاو كم زركبان حبيرهم
حلفي ጸጥታ ዞባ ሰሜን ምዕራብ አይተ ተስፋይ አባዲ ብግዶም አካላት ጸጥታ ነቶም አብዚ አነዋር ተግባር ተዋፊሮም ዘለው ሊያቡ ምስ ሕብረተሰብ በመውዳድ ናብ ሕግን ተሓታትነትን ከቀርቡ ከመዝግባ ተዛሪቦም አብ መሰረተ ልማት ኃይል ኤሌክትሪክ ዝካየድ ዘሎ ስርቂ በቀሊል ዝሕለፍ ዘይኾነስ ኩሉ ዝምልከቱ አካልን መላእ ሕብረተሰብን ብንቅሓት ከባቢን ክሕሉን ክትትል ክገብርን ተሳታፊ ጻውዒቶም አቅሪቦም ክብር ህዝብን መንግስትን ከተማ ሽረ ጸብጽብሉም حارستوس ممحدار كتما راما عدر وعته بسب مويات حقيزهم قلب انسسات بمسكال تتقمتي يخونو خمزلو حبيرهم كاب تتقمتي حارستوس نبرتي طابع حدش عدي كم بزبلو منقسي بزتاتا تولنا مسارت مقبار عب مريتنا فلالي عينتا السعري بمتكال عب انسساتنا عوي لوط نمتصال لنا زبولو انتخونو عب اوان حقاي انسساتنا روحوس سعرين دامقبنا تربحت نخون علنا كبلو حبيرهم عب زفر قطبا ممحدار كتما راما عدر وعته بعل مويا هافت انسسان لمعات عسان زخونو ايتا برهانة خلاي خمز بلو برايكيريا مولاتو رودس انيكم الفا سعري حرمازن استبهالو عينتات سعري بمفلاس نحادا 225 حارستوت بمكففال ابا زرابحون انسساتات رؤي لوط يمطلو كبلو حبيرهم بتوسخ دما ايتا برهانت حرساي طقمو ترديو بعلو ندافلس يزخد زلو قصالما تمكروتات اندار انا حرساينا تتقامن مغبار كنسرحنا كبل حبيرهم ابا ممحدار راما عدر وعته حكيم انسساتات سوغونو ايتا برهان مسقال لاكب وغنم ابزي اوان قلب انسسات المركب خبير ابز خونلو از سعري كرخبان كلوان نصبان نمطارن طرح زي خونس طعنا انون استمال اي خون روحو السعري زرخبا انتو خوينن بقليلون حمام اي طقعن مبالهم حبريتان ركبن ممحدار كتما راما عدر وعته صبصيو حزرمانا بزيناتاتو صايكن وسدكمينم هاجرات امريكان ايرانن يكايدون زنبرا كينات دوم نبال تسمامعن امريكان ايرانن كشاماغلو زقندو قدماي منستر باكستان شهباز شريف كلتين هاجرات زكايدو كينات دوم نخبلا مسممعنا فليطمالهم تن هاجرات قوام قراص تخسين خغبرا مسمعن زفلطو شهباز شريف مص عربي بوقعو ملكعو مفرام سند كفصم مخانو حبيرهم مراخب عالم موتراتكن يلعل ندارون يمحلالف بموال ناي انكو احقوسكم ملقتي زحلفو بريزيدنت امريكا دونالد ترامب مس ايران زكايد دردر مززامون مسمرات مراخب ايران كبيبو تصنحه حيل بحري امريكا ناب ناوطاتاتو نخلعل تئزاز مهابو من دما ارغاغيطوم مكتل قدماي منستر اينان هاغراوي تلفزيون تاغرا بزحوري تو دما تسممع عوته ايران زرغاغص مخان مغلاصم صبصا بي بي سي املخيتو اب كيدي سكينات ناب $120 ديوز أنحى واقع حدا برميل دفدف نداري ناس من معخلتين هاجرات سعبو قلت أفنكيا بمرأي أبزي حزوان نابه $84 وريدولو قبل بي بي سي حزوز وز حاوري تارما يملخت حيلتات مكلخال إسرائيل بزي زخانة ناي غزي قدب هلاو كاقصل بليبانس كصنحيلو مينستر مكلخال إسرائيل كاتز أزيد ما دحري مأواج محق أفسممع أمريكان إسرائيل نزمت معبالو خوينو أزهي سممع أبا ليبانوس حاويسو أبا خلو جنبارات زكارو تادراو سرحيتات خمزة بكع زقلت يوم كاتز فلما بقانقو أبرايسيت أبا ستصحف مجلسي أبا لعل إسرائيل زبصحاز أنحان تسبيز قبرلن ساقطي انقوان تهالو السراويت مكلخال إسرائيل كابا ليبانوس موصا كمتقاومو تقيسوم أتوم مينستر مكلخال مس قدماي مينستر إسرائيل بنجامين نتانياهو بمسممع سراويت مكلخال أبا تاوي زوباتات ليبانوس كمون أب سوران قازان بزيناي جزا قدب كتصنحو يوميلوم دوبات إسرائيل محلاو كلهم تحت قرصي قبل شبراويان كعنو مخانون إسرائيل دما بزعا مرقصيان أمريكاويان مزنا حبريتا كم زهبتن قليصون منستر كاتز وسيهم إيران بسانكي أب ليبانوس زقات أما فتس آمتات إسرائيل انتدعا أتقعتا بملو حيلي كن وقعينا أب سلطان زلو كفتاس دما بنتصور كنار يومينا مبالوم بي بي سي تبتسيبو فنو 104 طبات ردي في مغلعلتاوي زيناتات مصيحه الساعات بمكتتال تركبو كبرات معتنا حزدما بزرزر كنيريومنا بزحرنايم زيناتات كنوسدكمينا اب تግራይ ከቢድ ሓደጋ ሓጥረ ዝናብ ከጋጠም ከም ዝኽእል ኮሚሽን አመራር ሓደጋ ስጋት ትግራይ አጠንቂቁ
أب تجري أب زمان مهرتي خلتشون عصر شمونتن خلتشون عصر شعنتن عامة مرات حدقة حزرة زناب أب 4 زواسات استوسنا كفال زوبا سمين معرابن 5 قاتما اتي كوميشن نمراخبتي حفاش تجري أب زهابو مجلتي حبيرلو ميري دوموز توسخلون كنتات كرامات كلتشن عصر شمونتن كلتشن عصر شعتن عامة مرات كاب حلفات وانات زتفلين أزيو زت حساس بن مخانو أستات إسران حدن ورداتات تجري بحزرة إلنينو تتقعتي زخونا الكونت زسفح مخانو كومشن أمرار حدقا سقات تجري أيت قبرك زابير أرقاو حبيرم حزلتن بياناي مترولوجي ناي هاجر يلقى عفلايت ناي كلنا زلو زور سبيشال تاسك فورس عطايشنا وند بزرزر لا تخاطلنا نغيس لزلنا تمطن زناب زرقحه اموزحتي خاوتات كلنا فلاي مفزحتي انزواتات زوادو دو مراء ماخلاين بكفيلون ناي سمين معرا ورات استحاته ناي كرامات كونتات ملاويتي زملاقت وي زحبر مالتي حس استحاته ايو استحاته ناي زناب كونتات لو ايلون لو خبال كله نتغراي تاي مالتي ولا مدبنيا اي تتوهيلو نورمالي تتوهيلس تامالتي زل مراي كدلنا اي مالتي لازم نورمالي نيروب تتوهيلو بقى حصرت الله مالتي ስለዚህ ዝሐሸ ዝናብ ለን ተባይሉ ዝሐሸ ደኾን ምህርት ክመረክብ ንኽእል ብተናጻጸርስ ክረማት ይሊ ልቃዕቲ ግምት ማለት እዩ ሕዚ ግን ኣብዘን ቅድም ኢሉ ዝጠቀስኩወን ዝዋታት ወራቱ እውን ኣለዋ ብርክት ዝበላ ናይ ኢሉኖ ወይ ከዓ ሕፅረት ጠሊ ዘሎ ምዃኑ እዩ ዘመላኽት ኣብ ትግራይ ኣጋጢሙ ዘሎ ኩለ መዳያዊ ፀገማት ዝፍለጥ ኮይኑ ኣብዚ ሕዚ እዋን ድማ ተወሳኺ ሕፅረት ኤልኒኖ እንተጋጢሙ እቲ ኩነታት ዝኸፍአ ይገብሮ ዝበሉ ኣይተ ገብረ እግዚኣብሔር ተደጋገምቲ ሰብ ሰራሕን ተፈጥራውን ማሕሰይትታት ኣብ ልዕሊ ህዝብን መሬትን ትግራይ ይበፅሑ ብምህላዎም ከም ህዝቢ ነዚ ተረዲእና መፍትሒ ከነናድን ጠብ ዝበለት ጠሊ ኣብ መዓልኣ ኣብ መውዓል ብትኹረት ንክስርሐሉ ተላብዮም ልዕሊ 1.7 ሚልዮን ምንም ድጋፍ ዘይተገበሩ ተማዛባለ ወገናት ኣለውና ብጣዕሚ ሴቨር ዝበሃላ ካብ 21 ወረዳት ኣለዋ ካብተን ተገለጻ ዝዋታት ክሪቲካል ሴቨር ዝበሃላ እውን 16 ወረዳት ኣለዋ ሊርቱ ሞዴሬት ከዓ ከባቢ 13 ወረዳት ኣለዋ ስለዚ ካብተን 55-56 ወረዳት ዘለዋና ተርጋተን 50 ዝበዝሓ ሙሉእ ብምሉእ ውሕዳት ከዓተን ናይ ሰሜን ምዕራብ ናይ ማእኸላይ ከዓ ከፊል ከቢድ ናይ ጠሊ ሕፅረት ዝገጥመን ከባቢታት ከም ዘለዋ እቲ ዘመላኽት ማለት ፍላይት ናይ ዝዋዶ ወረዳት ናይ ራያ ለማጣ ራያ ጨርጨር ራያ ዓዞ ከምኡ ኢሉ ከይድ ከዓ ናይ ንቕሰገ ቦራ ስለዋና ወለ ዝኸይድ أفسن كرايتوان اللواز تمسسال نايدو ومبرا إسرع دو جرات حنطالو ندرتا سحرت سامرن زكاتو يفتن جمرة أنا إسرع حري والرازلنا مسسال مبرا من أوروب سواح ساسعي صاد أنباعي صراع أمبرتالو نوزري أنزل الله والرات تيجلس أنزل له هنا نايدو إنه أفلا ذاتا علاجة ونوسيركا أفتي كريتيكال أنزل الله معلش نايم أخلا يون ورقد لي شلا طاو كاملاش كي يحتقلي ما يكنا تال دبس أحمد بسنيتي تقلع فرب شلا رام عدر وعته أحساء زحزائي نيسمين معراون فلا زبزحة مدنيا كرامات كله كم زغل ستم بيخوين بوسنجن تنكاوتات فلا تمرات صيم ترياو ما أخلي دياو تحت دياو نال على سلمتي أفزين أفتن طعم سيفرز بحلا يتي ناي تنبيه مترولوجي زملاخت بسنك حزرت اللي ما يولد حمامات كاتمو كم زغلون بزرما مرحتي سدرا عديتات تمزابلتي وقنات تحت 5 عامت هزانات حضور حمام زلوم وقناتن كالقوتن تقلعتي كم زغلون بسنك حزرت إلنينو ويدمات اللي نزكاتمو تأقمات مواطعو نمفتار قدا أب مرحنا زركبو أكالات زل على مخانون أب تقراي زركبو تكالات قبرت سنة كونه سب حفتي كل مدايو حاجز كقبرون حبر السب دما أب سرحتي عرس مركوسا تقرات كقبرن نزيد أقم نمقود سعر لعلي عقن زقبرو دقسات قدب كقبرلهم يقبع زبولو كومشن أمرار ححرقا سقات تقراي أيت قبرك زابير أرقاوي نتي كقات امزق الحزرت اللي ويدما إلنينو مواطعو نمفتار كاب لعلي كساب تحتي تواديد كا مسرح وسانو مخانو أردهم كم مفتحي كهون زخل تتنبيع مسارات جاركا كجبر زقبو مسرحتي أمجوار كوزي فلايتون بارتنرات منقستاون زي منقستاون أكرات ريخم الله ملو معلت مالت سوزي تاعنا هنجبر نخيل زي الفلاي كم منقستي كاب كل الكشكاب زوا وردا كشكاب تحت زلو طبيعتات تتقمتي بعلت محورسب كم بيت سو نسدرا كسرها بزقبات صراحة هلو خمس قبات يتي زملاخت وزي كعتنا مرحا كده مرحا استواصو زلعلق خون كم زقبات يتي زملاخت سلازوزني كم مفتوح خون زغل هزون محورسونا جنزام مفتار جنزاق فطرلو بزقبات تصقم كرد الله تصقم تردي عنا مفتعيو نال تقوار زاتي المنقطاتي فتر زلو نادي تقوار ناي تقلم عق صراحتي ناي مايم إلى صراحتي ناي مايم عقار صراحتي استرخوت ما يقع قلتيف كان رايحاتو إلى المنقطات مسوس طاري مالتي
ውዳበታት ህዝቢ በመጠንኻረን ጥንኩር ማሕበረት ጸጥታ መፍጣርን ወሕሰላምን ጸጥታን ከባብን መፍጣር መስራሕ ከም ዝግባ ዋና አዛዚ ፖሊስ ዞባ መቐለ ኢንስፔክተር ገብረዝጋቢር አለማዮ ገሊጹ እቶም አዛዚና ዝዝበሉ ሕልፋ ፈጻጽማ መደባት ጸጥታ ክፍለ ከተማ አይዳር 2018 ዓመተ ምህረት ነመግምጋምን ቀጸልቲ አንፈታት ንምንጻርን ዘዓለመ ዋዕላ ሰላም ምስ መላእ ማሕበረሰብ ነበርቲታ ክፍለ ከተማ አበስ ተሳለጠሉ መድረኽ ተረኺቦም አበ ዘሕለፍዎም መልእኽቲ ተስፋይ ጽጋቡ ከም ዝሰብ ቀርቦዩ አብ ትግራይ ኢሉውን አብ ከተማ መቐለ ዘጋጥም ዘለው ኩለመዳው ጸገማት ጸጥታ ንምፍታሕን ውሕስ ጸጥታ ከባቢ ንምፍጣርን ውዳበታት ህዝቢ በመጠንኻር ጥንኩር ዝኾነ ማሕውር ጸጥታ በመወዳድ ሰላምን ድሕነትን ህዝቢ ብዘላቅነት ውሕስ ንምግባር መስራሕ ከም ዝግባእ ዝገለጹ ዋና አዛዚ ፖሊስ ዞባ መቐለ ኢንስፔክተር ገብረዝጋቢር አለማዮ በዋነት ድማ ኩለመዳው ስራሕቲ ጸጥታን ምዕዋት ማሕበረሰብ ዘሳተፈ ምንቅስቃስ ጸጥታን ተልዩ ክብሉ ገሊጾም ሕዚ ናይ ጸጥታ ስራሕቲ ብናይ ህዝቢ ስራሕ እዩ ዝፍጸም ካብ ናይ ህዝቢ ወፃና ኮነ እንተኸይዱ ፈጺሙ ኣይካል ስለዚህ ኣይክኸውን ዝግብኦ ሰላምን ድሕነትን ናይ ተኸባቢ ክኽበር እንተኾይኑ ናይ ተዋዕላውን ዕላምኡ ተመስሪትና ኣብ ጎድኒት ናይ ጸጥታ ኣካል ተሰሊፍና ሰዋና ኮይና ክንሰርሕ ከም ዘለና ግን እዮ ገዛና ሕድሕድ ግዴቱ እውን ማንም ሰብ ጸጥቱ ከባቢ ክኽበር ድሕንነት ክሕሊ ግዴታ እውን መሰል ጥራሕ ኣይኮነ ገመነኛታት ሒዝና ውፅኢት ምምጻእ ጸገመል ኣባና እውን ጸገመሎ ኣብ ዓቃቢ ሕጊ ጸገመሎ ኣብ ዳኛ ጸገመሎ أما حبر السبنا ونتجمل قريب كا أردي كا مرتع أم مسكر تجمل حبر كم ما تجمل جوانا نياتا تحلف كم ما تجمل ونم حدارك في الختم عيدر أي تافتم وريتها بوجنم كم في الختم بحلف زجات منازنا ورد تجمعات تتا بمفتاش نقد صالين توم تجمعات تتا مفتحن مس حبر السبنا أكلات تتا تواري دخان مسرح زحجز وعلى السلام بمكياد وصان سلاز خنا حزون هزبي بعلوان ناس تتا بمقبار جبن سيف ولدو عب مفتارن كاب جبنن سجات جبنن ناس خنا كباب مفتار كم زسرح لما حبيرم نايل تشحن عصر شمونت منطقة العمد وعلى السلام منا نمسري منايو نايل لختما مدرخ مو بدي يزقو الصدقنا بالطلال نسجل لنا أنا مسجل قوينا حق حدثات المقلباس سقال قوي يكون بر تبزق منازل لو شجرات مع بيت للزمن أزون تبونه أو زحلة عصر حدا وحدي الطلال نسجلنا نايل صدقة مدات أو أنزنور مكارات عقيمنا ببجزء الرأي نور شجرات ما قالي هنا زغسل زلو قوانات بحوار مسرح زوعنا يوم عزازي بوليسي تاك في الختمان إنسبكتر دسالين برهب بوغنم أفصازما مدبات عسرت حدا ورح زعامة تراب فتصامة جمان كم كفلا ختما كاب زحلف عامة عسران خلتن ميتا وقناس كم سرايب محبار حزون مليم زي تغرفوس أجماعات سقطتها نمفتحن حبر السبع بقولنا أكلات سقطتها مخان فوق حيل يجبا كبلو جالسهم أبز حلف عامة نورنا نمرة فتصامة أفتمتوي كم زوركو زعتني كارتات نيرو زعت دخمتات نيرو مفتون دخمتات ما خرج جرنا تاي يمكن حوار المجواري توانا حبيرنا ون بتصار سرح سلسلة أبز حلف عامة كشين عصر شعاتي نفس السميتين سمنا سلسلة زاخل الجوانات تسيمهم أبز حزين أنا كل تميتين تسعين شو ممكن زاخل الجوانات تسيمهم برسنت رابعين كلتن ناتو كلتن برسنت كأنا سوري زمالة حافشات لك تمازلو جوانن سجات جوانن بتبرسنت درجة كم يسيل ناموسات بانصار نهزو جمدام استعرف نجار كم زلو سيدنا داتا أنا نزار رجل نامل بانصار سجات زون ملينا زي كنا سنايو جوان كم زلو سيدنا بفلاي مسلم قصاص كتستود زرفة زمسلو جوانات جات نخوني أتصلوا نزيم بستود نلقى نتلها نهز تصاد في دل نهز استاكلت تمرة يدلي حوار مسرح يدلي زين نجار كم من محضر كم تمركم بتتصتا كم بوليس بيتصفتون بحفشة أب مودات هدمار إتوم زهاب تساتفت مدرخ كم مزبل وكنت تصدت كبابي ومسجات خوين كم مزلون عبال علي نبرة حبر السمنة بعين تسفل لجبناتي في تصم هلا ومن نزين مقرف أكلات تصاز قبر وصعر دمازن عد مخانو بمحبار حزون حبر السب وعلو كبابي وحسن مقبار كك على سيجبا كبلو ملأختهم أحليفهم هزو بعلوانا بمقوار ولا تزمر حزلو نسي سؤال كانت البوليس مديو كذا تمديو كذا يكونس هزو بعلوانا مقوار زو هزلو استمرارات بحر سفر من متنخار تعزل بوليسنا ونتنكر رأيه أوفيسر ملشنا ونتنكر رأيه زحشيو بعض ما نمكسقاس تجمير له أزيك بالكل خجد كم أنا ملء حبرتسه وتوافيره أنت زنك أساس أصعبنا دما كبرات سمعتنا عسرت حمش سنة مع السماعات مسرز قبروا زيناتاتنا باخوم كنبلينا سمعتنا هزبا وانبتنا حرنا طواف هزبي
يعوى حدري سواتنا نلو علونتنا قالنا بمحداس تتقامنت سدرا سواتن حربኛታትን نرغاغز صلائی حدري سواتنا نموحاس هلوندانان مسل رأسو ساننا كبري نسدرا سواتنان حربኛታትናን كبرن موغسن نسواتنا سماتاتنا حزبا وين فلتنا يحرنا طواب حزبي قبرتي كبر هوا قسانو رخيبنا يعوى معلتي سماعتات انت نخبر أرعت ودقانا كاب انقدعنا زوردنا اللعلات كنذكر يقبا كبل تقدالاي قرماي تادسة قرماي ماركس قليت سلوم نازي استقلت بمحبار بيت مرتي ويانا مبال 38 عامت زخري سماعتات تقراي مخنيات بمقبار آبا استقايدة بانر ميتيو بينيام هايلاي توسخ لهم معلتي سماتات انت نخبر أرعت ودقانا كاب انقدعنا زوردنا اللعلات كنذكر يقبا زبالن تقدالاي قرماي تادسة قرماي ماركس قبل على حزب تግራይ دخنات ድንቁርናን ጥሜትን ታውጅ ወخነብርና ተፈረዶ መጽ ይኹን እምበር ህዝብ ትግራይ ኣብ ዘካይዶም ሕድሕድ ቃልስታቱ ብረታው ቃል ስጥራሕ ዘይኮነስ ልምዓት ትምህርቲ ስልጣንን ምዕባልን እናንጸባረቀን እናሳለጠና ዓወት ክበጽሕ ክኢል ይሉ 15 ክልተላውን ናይ ስዋ ተጋደልትን ወየንትን በዓል ናይ መላእ ትግራይ በዓል ቶዞም በዓላት እዚኦም ምትእሳራ ኣሎ ርክስ ከም በዓል ቅድሚ 10 ዓመት በዓላት ክነኽብር ተለና እተሽዑ ዝነበረ ኩነታት እዮም ዝገልጹ ኣብ ዕላማ ምንም ዓይነት ተፈላላይ የለ ሽዑ ዝገጠመና ኩነታት ንዑን ምሽጋር እንደ ሽዑ ዘካዓበት ናይ ዓወታት ንዑን ምጥንኻር ንጥቀመሎም እዮም ተቀድሚ 10 ዓመት ነኽብሮም ዝነበርና በዓላት ኣዘምፂና በቀጥታ ሰሞ ይኮንና ነውገ ሕዚ ዘሎ ኩነታት ዝገልጹ እዮም ቶም በዓላትና ማለት እዚ ግንቦት 20 ክነኽብር ተለና ናይ ዋዕሉ ትርጉም ኣለዎ ማለት በዚ አንጻር እዚ 20 ግንቦት በዓላ ክነኽብር ተለና ኣርዑት መግዛእቲ ወድጓና ካብ ሕቆና ዝደብረናሉ መዓልቲ ካብ ሰብነት ወሪድና ዘርሞ ክንተርፍ ዝገበሩና ሓይልታት ትምክሕቲ ሕቆም ዝጎዘዝናሉ መዓልቲ 20 ግንቦት ማለት ተጋደላይ ግርማይ ማርከስ ብተወሳኺ ህዝብ ትግራይ ንውድብ ሕወሓትን ካብ ግዜ ናብ ግዜ ብዙሓት ፈተናታት እናጋጠምዎም ወላኳን ተመጹ ብዋኑ ብዙወስድዎም ትምህርትን ብዝገብርዎም መረርቲ ቃልሳትን ግና እናበደህዎም መጽዮም የሚሉ በብግዚኡ ኩሎም ተምስርሑ ዝነበሩ ስራሕቲ ካብ ጎጽታት ተኣላልያ ጀሚሩ ጉባኤታትና ዝነበሮም ዓቕሚ ተመምራርሓ ዝነበሮም ዓቕሚ በብደረጁ ሰዓተራት ተጋላይ ዝነበሩ ዓቕሚ ንምቅላሱ ምኽንያት ንምንታይ ቃለሰሎ ንኽዕወታ ክገብረሎ ንጹር ፍልጠት ኣሎ ሕድሕድ ተጋላይ ርግጾዚ ውድብ ሕወሓት ግን ካብ ዝጅመር ተምሃራይ ኮይኑ ይመጽ በብእዋኑ ይሰርሕ ክሳሓት ኣሎ ናተምሃረ ናተኣረመ ናጎልበተ ይመጽ ተምሃራይነቱ ዘግልጹ ነገራት ኣብነት ዝነበረ ናይ ወተሃደራዊ ዓቕምታትና ከመጌርካ ይሸጋገርውን ናንበብካ ይስራሕ ነይሩ ሶካ መምሃር ወጻኢ ንማይክሮ ሰከንድ ዝወጻናሉ ግዜ ይነበረ ተሳተፍቲ እቲ መድረኽ ዝኾኑ ኣባላት ማሕበር ቤት ትምህርቲ ወያነ ከም ዝበልዎ ድማ ህዝቢ ትግራይ ንዝገጠሙ ወጸገማት ንቕናቕ ከበለን ኣጽንዑ ዝቃለስ ህዝቢ ድሕር ምባል በዓላት 20 ግንቦትን 15 ሰነን ትነኽብር እውን ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ዝነበሩ ወጽዓን ጭቆናን ንምቕንጣጥ ዋጋ ዝኸፈሉ ጀጋኑ ሰማዕታት ትግራይ ዝገደፉልና ሓደራ ብምትግባርን ብምፍጻምን ክኸውን ይግባእ ክብሉ ሓቢሮም ናይ ህዝቢ ትግራይ ጥንካሬ ናይ ህዝቢ ትግራይ ሓጺናዊ እምነት መትከል ከም ነዊሕ ዘመን ከም ውርሲ ከም ዘመናት ሒዝዎ ዝመጸ ዝፈጠሮ እዩ ይመስለና ኣነቲ ጥንካሬ ጽንዓት ሓቦ ናብ ዝኾም መሰለ ኣምጺዎ ዘሎ እንዲያው ዘይብገር ህዝቢ ንዘመናት ተደጋጋሚ መስዋዕቲ እናኸፈለ ዝመጸ ህዝቢ ዝረአ ዘሎ ናይ ጽንዓት መንፈስ ኣነ ክብሎ ዝደለኹ ነገር ኣብዚ ግን ካብቲ መሪሕነትን ላዕሊ ጥንካሬ ገይረ ዝወስደ ኣነ ናይቲ ህዝቢ ጥንካሬ ኢለ እየ ኣነ ዝወስድ ከም ግለ እቲ ኩሉ ግዜ ንርስዖ ክንርስዕ ከም ዘይብልና እዩ ኣዘኻኺሩና كل جزء صار حزب تግራይ እዮም كل جزء انت زي طفيناዮ حزب تግራይ ኣብ ስልጣንና ኣይንነብርን ኣየንብረናን ዝብል ኩሎም ሓደ ዓይነት እዮም ንሕና ድማ كل جزء ሓደ ዓይነት ኢና ኣይንንብርከኽን ኢና ንብል ስለዚ ሕዝውን ንሕና ናይ ወለድና ንገብረለና ንሰሙን ናይ ወለዶም ይገብሩሎ
لوم زمن مبل 38 عامت معل سماعتات نخبر تاريخن جግነትን حلف ولدب معقابن هلو صقما تግራይ بزفتح ملكعو كنب علي يقبا كبلو اب بيت مغري كتما مغله اكاو قوام كوميتي بجتن اوديتن ايتحدش برهانه حبيرو ايتحدش وسيخم معلتي سماعتات بتغوارنا مخبار تطقامነት ስድራ ሰዋዕትን ሃርበኛታትን ብዕቱብ ከንሰርሐሉ ዝግባ ዋኒን ተጋሩ ምዃኑ ድማ حبيرم برهان ولداي توسخلو معلتي سماعتات تግራይ انتنخبره تقادلتي دق حزبين هلاو حزب تግራይ زخفلو ومرر مسواتي نمزخخارن اب لعل برك زبالا كتماتات تግራይ زتفصم مسكح حچفچاف نمخنانن زخبر بهراو بعل تጋሩ مخانو اب بيت مخري كتما مقله اكاو قوام كوميتي بجتن اوديتن ايتحدش برهانه غليصم سنه 15 معل سماعتات غيرنا نخبر مخنيات زخوننا حوزين زتغبره چفچاف انديو باحري بمنصف حسن حس زبل چرحن يروم بتشعوا كلاتم زغودلو او ولدم سانو او دقم سانو حصاونت زيك تذكرن كلها كمسد وشطها ازي يزبلعكا نفتحن معرنتن مصايت تግራይ معرنت مريت معرنت هراو مننت قنقا عولنا برا زلوا محبراو لمعت تصفح حلا اب ايثيوبيا زل صلا ادمسيسنا معرنت واحدنت ايثيوبياوያን بمرغغاص معرنتنا ونرغغاص معلت سماعتات تግራይ تنذكر حلف ولد تግራይ بزغبرو مرير قالسي زفطرم عدلات بمتقام نهلو صقمات تግራይ بزفتح ملكعو كنابعلو كم زغبا دما حبيرم تقال سنس زفطرو زلو عدل بطعم سفحي زولد زي كم يغزقصلو كتل انتخينكا علوفات ولدي زفصموا بزدرجه زي زوصحوا علامه كما عوللني تن علاماتات انا يقدم حزنوره ولدك سعلم زمصن امعيلم زطنكرت تግራይ كتكون كتكيل علوا نصايت تግራይ كافتم ولدي زركون نلعله كغبرالن زبل كالي مهركا زي كغبر كخللو زبل حساب يكبكا زبل ابا موداتا لوم زبن نمبل 38 عامت معلت سماعتات تግራይ انتنخبر نتقالسي نخعوز زغبرو جغانو دق حزبي كل مراي تطقامنت بمرغغاصن نقصال دما عامتات تግራይ اب زطناخرو زعبታት تخرت غيرنا كنعلو كم زغبا دما حبيرام سواتن سدرا سوات كنا ما تطقاماي محبرو تطقاماي زيم كرخو هوا ملو تغادالاي بود كرئك فتشلو نايت قدم تغادلتي مريت زيولم الله تفتش كخللو ذا مريت تواقي الا ايو ذا حدش ولد زي تنكيرو خيد كخللو زل ريتا يكبكا زدلي هلو حزب تግራይ ንክቀጽል ንዘጋጥምና ፈተናታት በሐድነትን በተረን ክንቃለሰ ይግባይሎም ነበራት ሓርበኛታት ተጋልቲ ክፍለ ከተማ ክሕም እቶም ሓርበኛታት ወሲኾም ከመዝ ገለጽዎም ኣብዚ ሕዚ እዋን መንነት ተጋሩ ንዝረኣይ ዘሎ ፖለቲካዊ ኣፈላላያት በሰላማዊ መንገዲ ኣብ መፍትሕን ህዝቢ ኣብ ዝርብሐሉ ጉዳያት ትኹረት ጌርካ ምስራሕን ከም ዘድሊ ገሊጾም ኣለው ኪሮስ ሓድሽ ببعامتو 15 سنة زغبر معالت سماعتات تግራይ مخنيات بمغبر مس طابيانا صانحي زغبرو نبرات حربኛታት ተጋደልቲ ክፍለ ከተማ ኪሓ سماعتات تግራይ ህላው ህዝብ ትግራይ ንክቀጽል ዝገበሩ ጀጋኑ ደቂ ህዝቢ በመዃኖም ረአዮም ንምዕዋትን ዝገጥሙና ፈተናታት በሓድነትን በትረን ክንቃለሶ ይግባእ በመባል ገሊጾም ተጋዳላይ ዛክ ነጋሽ ይባል ካፍቶም ሓርበኛታት ورحي سنة كافتن كلن ورحات فلي زبلا ناي جغانو سماعتات تسولو كنستوصل للنخل الات سلازخانه كافتن كلن ورحات بزي علامه كنذكرهم تي قالهم زغدفلنا من ده حزب تግራይ كل يوم تسويهم طقمنا يعلم يقدمون قيحتن صلمتن حزب تግራይ كاب غزينا بغزي ناسوت كتمصكلا تግራይ كيخفا عد تግራይ كيتحمق حفتم كيتمص هنا مسوات خفيلنا تسترف حزب تግራይ سلام كركب زوليم كور مسوات خفيلهم ازعلت زيد ما انه مسرت كيرنا ناتاتهم قال نخينعبر ميليسنا حديثنا افتي ولد زلو صبق تاريخنا صحفنا لهم كنبر فلي زبلي لما خل زغبر يعني حضرهم كيعبر زهونا حلافنت زهونا حدرا تشكمنا تنهاتاتهم حلافنت كسحذي كنصنح نخنقني غيرمنا يوم نادياتهم حدرا خينطلم بترت مقلاس يلينا እቶም ሓርበኛታት ወሲኾም ከም ዝገለጽዎ ኣብዚ ሕዚ እዋን ኣብ መንጎ ተጋሩ ንዝረኣዩ ዘለዉ ፖለቲካዊ ኣፈላላያት ብሰላማዊ መንገዲ ኣብ መፍትሕን ህዝቢ ኣብ ዝርብሐሉ ጉዳያት ትኹረት ጌርካ ምስራሕን ከም ዘድሊ ድማ ገሊጾም صلاتنا كاب قدمت حيزم تግራይ كطفيهم زدليو تግራይ كطفئ زدليلو مخنيات دما بخفيل كلعل زخل تግራይ اندحر طفيا ناي وعلوم تاريخ يبلع ناي وعلوم زخونه قرسو ني چبوت زخونه نغ يبلون سلازي تግራይ كطفئ زدليلو اب تግራይ زلو قصاون منفساون زخونه تاريخ يخون قص اكل كونن وسله زدليو تግራይ بهيوتن كل دما كونن وسله زيو تግራይ كام مدر ገጽ نخطفئ كاب قدمت كاب ولدم زمصو وسريت سلا زخونه حزب تግራይ كيم بركخ كا تالو
ኣሎ ዝበሃል ሊት ናይ ትግራይ ከጥፋኻ እዚ ነገር እዚ ኩንን ወስለ ዘይኽእሉ ንሕና ኢና መወቀል ህዝብታት ንኸሪ ህዝቡን አይድኩ حراي مطلعتنا كل جدي حج تراي ذي كونس كاب كرمت حذو من هذو تجراي نمطفاء ذكرس إنها تقالس زنور حيل تاتيو هذو تجراي جين تواتون إذا حجي ذنيه فتنا تودي بكا مكلاسن عبيه يبل نشتي وارتبعتها يبل قالن استيتي كم تذا حلفه فتنا ذا حلفنا يكن حلفه تودي بكا مكلاس تراي كم جلساتهم حربنياتات متنخر حدنا تزبي كندي مواضع حزب تجراي زول خينهم زحشتن معبلتن تجراينا مهنا صدما حدنا تجارو متنخر أقداسي كم زخانة أبريهم እዚ ድማ ብኸመይ ይስተኻኸል ዝብል ሓድነትና ክነጣናኸር ኣለና ናይ ፖለቲካ ፈላላይ ክልወና ይኽእል ከም ተጋሩ ንሕና ክንጣናኸር ተኮይና ኣብ ዝኾነ ፓርቲ ውዳበታት ንሃሉ ኣብ ዝኾነ መንግስታውን ዘይመንግስታውን ትካላት ንሃሉ ኣብ ትግራይ ናብ ወፃእ ንሃሉ ኣብ ዝኾነ ይኹን ንሃሉ ናይ ፖለቲካ ፈላላይ ክልወና ይኽእል እዩ ኣብ ትግራይ ክበፅሕ ዝኽእል በደል ይኹን ወፃ ፀገም ይኹን ራህዋ ኩሉ ተኻፈልቲ እሳብ ዝኾና ሓድነትና ሰሚሩ ጥሙራት ኮይና ተስማዕሚዕና ዘይስማዕምዕ ነገር ታለ ድማ ኣብ ሓደ ወንበር ከፍ إن خن رادة نخلل دل حلوينا نصلاتنا خن مكتوم نخل نبر ذات تجري بي أنا ختنبر هي أو كوينا نختنبر ترى جا سلام نخلوا كقالس اللوت ما نسي نكفلالينا نزخلو حيلتاتون بترت كقالسهم كم كلاس وطا هزو تجري كالي مدحنت يبلنا زيناتات سنسيتنا حزبنا غصليهم كبرات سمعتنا حزنا صابات بيزنس ناباهم كنبلينا نشدشميتن شوعتن نفس صرات نوتوتنا ديتا تورد حساب بروجرام قال كيدان سوطا حجز كم زرخبات غليصم إيران أمريكان نتي كينات مقرات هرمز نمخفاتن سمع خمس جبرات تحريم مجلسن وقانا دادي خمسنا كي تحبير اللونا يزبلون خلقوتن زيناتات بيزنس دما مسارتنا قبروها دانييل خمسي سكر بويم سلامت عنا هبلي كورات سمعتي صوصات بيزنس حزلكم قريبا لخون كتكاتاتلني بخبر عدم 600 نفس صرات مطوتن اديتاتن ورد حساب بروجرام قال كيدان سقطا حجز كم زرخوات غليصو بروجرام قال كيدان سقطا بلعلي 1.8 مليون بر وصاي ن 600 نفس صرات مطوتن اديتاتن نورتي ورد حساب حجز كم زغبر غليصلهم التحاوري بروجرام قال كيدان سقطا ورد حساب ايتبرهي غبر هيوت اتي حجز ابا 8 طابياتات تاوردا نزركا بمسرت مململ رقح استململان نفس صراتن مطوتن اديتاتن كم تزاربهم بمسرت زي ن 417 نديتات چقاوتن ن 120 دما زري قسطا ن 68 دما ناي ماي منصاصي قحته توهيبو يلوم اتحاور كيد سرح حفت انسسات اتوردا ايته تولد فساب وغنم تطقمت تعدل زخونا اديتات بقال كيدان سقطا استغبرلن حجز كم مسغاغر بمطقم قطبن كعبيا اغنزيون كبل حوريتان ركبن وردا حسا صبصيبو إيران أمريكان نتكوناتن مقراصن هرمزن مخفاتن سممع خمس جبرا دحر مغلاصن واغان دادي كم زنك يتغليصو مرحته هاجرات عالم دما اتسممع زلاق كخون بمتسفاو زلهم دغف ابا مغلاص يركبو سلطانات أمريكان إيران كونات كوقعن هرمز داغماي نمفاتن ابا سممع كم زوصحو غليصو ملو قدامي منستر باكستان ابا منغو أمريكان إيرانن سممع سلام كم زتوصح بمغلاص نزي سعيبو ابا ليبانوس حويسو ابا كلن جنبارات زكاير وتادراو سرحيتات كم زبقع غليصوم اتسممع عربي ابا سويزرلاند بوقع كم زسفرمه اون قدامي منستر باكستان شكبه شريف حبيرهم الله زي سممع جنا معقف كون تخونه أمريكان إسرائيل أبل على إيران حبراو متقعت كابز جمران دحر نتي بعشحات هوتات سوات زقتلن نمنقصقص إيكونومي عالم باورو دما أواغان دادي عداغاتات زعقتن كينات نمفتاح زعبي قدا كم زلو يقلص أمريكان إيران أبا كلن جنبارات زكاير وتادراو قنصي نمقراص سممع كم زغرا بمقلاص انسعيبو زاكيد واغان دادي لعلي 400 وريدو كم زلو تغليص الله واغا اكسيونات من نقح بمرأي كسقم مجمارو ريتورس يحبر مراحت عالم اتسممع زلاق قوون دما صاوعيتهم يقربوا وانا صحفو ودو حرات هاجرات أنتونيو غوتيريز أمريكان إيرانن أبا سممع سلام مبصحن بحاجوس كم استقبلوا وتسممع زي نسلما وفتاتحات غونصي زوكل وسان سغمتي يكبلو غليص املو كل بي بي سي صبصيبو
ሸርፍ ወፃን ትነረድማ ሓደ ዶላር ኣሜሪካ ብ155 ብር ተዓዲጉ ብ158 ብርን 12 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ ሓደ ፓውንድ ስተርሊን ብ207 ብርን 58 ሳንቲምን ተዓዲጉ ብ211 ብርን 73 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ ሓደ ዩሮ ብ179 ብርን 24 ሳንቲምን ተዓዲጉ ብ182 ብርን 83 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ ሓደ ስዊስ ፍራንክ ብ195 ብርን 14 ሳንቲምን ተዓዲጉ ብ199 ብር ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ ሓደ ኩዌት ዲናር ብ504 ብርን 62 ሳንቲምን ተዓዲጉ ብ514 ብርን 71 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ ሓደ ስዑድ ሪያል ብ41 ብርን 30 ሳንቲምን ተዓዲጉ ብ42 ብርን 13 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ ዋጋ ወርቂ እንትንረድማ በዓል 24 ካራት ወርቂ ብ21570 ብር ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ በዓል 21 ካራት ወርቂ ብ18873 ብርን 77 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ በዓል 18 ካራት ወርቂ ብ16177 ብርን 52 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ በዓል 14 ካራት ወርቂ ብ12582 ብርን 51 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ